اهلا بكم في البشير شو. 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 اهلا بكم. اهلا بكم. علي يا ابو علي. اهلا بكم. اهلا بكم في البشير. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم. اهلا بكم. الكاظمين أعرفهم جيدا. أهلا بكم بالبشير شو. نبدأ الحلقة. زين، قول السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم، مشتاقين؟ لا هو السلام منا وهيك راح يصير، خاصة الناس اللي عندهم مقاعد ما يسلمون على العالم، وانا عندي جمهورية كاملة مو مقاعد، كيفي ما سي شوف شغلك ما عليك جهلة. انتوا تشوفوا برنامج كل جمعة الساعة 9 على قناة دي دبليو، وهذا مواقع تابعوها هنا جوا فايبر وفيسبوك وتويتر ويوتيوب ما ادري وين. ومن تشوفني فتت وما سلمت مو شرط اكرهك، عادي يعني اصدقاء، ممكن الاصدقاء يصير بيناتهم مشاكل او ما تصير، يوم تبرد صداقتهم، يوم تحمى، يوم يسلمون يوم ما يسلمون. مو بس الاصدقاء، حتى الزوج وزوجته، الحبيب وحبيبته، الخليل وخليلته، تضعف العلاقه فتره عادي. علاقتنا حاليا ضعفانه، بعدين يجتمعون ببيت واحد، بيت طرف ثالث، ويسولفون ويتعاتبون، مرات يتضاربون. وهذا الضرب ما يأثر على أي علاقة بين الحبيب وحبيبته، لأن ضرب الحبيب زبيب. لو طارق حرب عنده غير رأي نهائيا، على قولة المثل الشعبي ضرب الحبيب زبيب. شوف له لا، شوف له لا جنابك. الزبيب هو صغير العنب المكرمش، أما الزبيب فهو صغير العنب اللي هم مرات يكرمش، خاصة هسه بالشتاء. والعنب وقته بالصيف شوي يتفح. بس انا اتذكرها كانت ضرب الحبيب مثل اكل الزبيب، طلعت ضرب الحبيب زبيب. واحنا طارق نعتبره مرجع قانوني، وبيش طلعات نحب نعتبره مرجع لغوي. شوف له لا جنابك. وهذه حقيقة واضحة جميلة دقيقة لطيفة سريعة مدببة مجولقة مسننة. اي حبيب وحبيبته ما يستعملون الزبيب، علاقتهم هي راح تنضرب زبيب. العدو الواحد ليش متزوج غير حتى يضرب زبيب. واني قبل حلقتين قعدت هنا وطلعت نظرية علمية تقول لك الحروب سببها الزبيب. واكو نظريات علمية بعد تقول لك الرجل اصلا بنى كل هاي الحضارة البشرية على مود ينال اعجاب النساء، وقصة سعي الرجال وراء النساء عبر التاريخ 3/4 من وراء الزبيب. حتى النساء يقولوا لك عاشت ايدك زبيبك طيب. نخليه بالبرياني ونجرب. تخيل الرجل بنى الاهرامات، بنى سور الصين العظيم، سوى حروب، صارت هاي التكنولوجيا والصناعه، وصل للقمر، كل هاي على مود الزبيب. فالحبايب حتى لو يصير بيناتهم ضرب، فهذا الضرب زبيب. ولا بد يجي اليوم اللي يلتمون به الحبايب. أخيرا سيرى العراقيون الدخان الأبيض يخرج من قبة المكان الذي سيجمع السيد مقتدى الصدر مع قادة الإطار التنسيقي لينبلج الضوء في نهاية الطريق. بالعامية نقول رجعت الماي أو يعني الماي المجاريها. حجي هذا العامري بيتك حلو ومرتب والألوان جميلة، عاشت إيدك وما لك دخل بيهم، حاسدين عيشته. قد يجمع الله شتيتين بعدما يظنان كل الظن إن لا تلاقيا. العفو استاذ ابو رباط الستن، هذا الشعر مال تلاقيا لقيس مجنون ليلى، واحنا نعرف قيس المخبل منه بهذا اللقاء، وليلى هم نعرفها عامريه، والحبايب كلهم مجتمعين ببيت طرف ثالث. طرف ثالث.
شوف نزار، الغمزة إلها مكانها، مو تسأل على فاتحة الكتاب وتغمز. اي فاجتمعوا الحبايب ببيت طرف ثالث. راح تقول لي منو الطرف الثالث؟ راح اقول لك هادي العامري. العراق كله يعرف الطرف الثالث هو هادي العامري. شوف له لا جنابك. وهذا اللقاء بعد ما مطلع دخان ابيض. قناه الشرقيه اصبروا شويه، الدخان بعده اسود، اهدوا شويه على كيفكم. احنا اصلا ما حكينا بالموضوع الاسبوع اللي فات ليش نقدر ننتظر النتائج اللي راح تصير بعد هذا الاجتماع حتى نلم مكتسبات من لمه الحبايب، لان قصتنا بهذا الموضوع مو بيت الشعر لقيس وليلى، قصتنا بيت هادي العامري. ها فشنو؟ مسوي تحالف اسمه تحالف البناء، عبالي على بناء العراق، طلع يبني ببيته. شوف الحبايب شلون مجتمعين، شوف شوف شوف، اي يابا، من صولة الفرسان لصالة العرسان، والله دنيا. اما بالنسبة لهذا اللي يقول رجعت المياه المجاريها، فالمجاري هياتها منتظرة السيد يجي، حتى ما متأكد اذا رجع بها المي لو لا بصراحة يعني. بالله راونا لغة الجسد مالتهم، دا نشوف المياه رجعت للمجاري لو ما دام اللقاء ما بيحكي. الفيديو الخاص بالدخول، البودي لانجوج خاصة بالسيد، كان يبدو غير راضي عن الجلوس، لم ينظر إلى الشيخ قيس الخزعلي، لم ينظر إلى السيد المالكي، هم قاموا لكنه لم ينظر إليهم. كانت الوجوه الموجمة حقيقة في عدم الإبداء ودية. لغة الجسد يعني هذه قد تكون فيها رسائل إلى جماهيرها. الإمامات تقول إنه الصدر كان منتصر والسيد المالكي كان منزعج. قراءات الجسد والتسريبات ليس هناك توافق حقيقي. هسه احنا خلينا نترجم اللانجوج ودي لغة الجسد، ما كان اكو ذاك الود. يعني طريقة يعني الإخراج بالنسبة للتلفزيوني على العرض المؤتمر للأسف الشديد لم يكن بالمستوى اللي شفنا سماحة السيد مقتدى الصدر دخل يعني من دون أن يلقي التحية على يعني الشخصية على القيادة. جميل هذا وايد تحليلات على لغة الجسد، بس خلي اسوي لكم لغة جسد سريعة هيك بس حتى تعرفون لغة الجسد هسه. فدورة سريعة انا وعلي، يلا علي نسوي لغة جسد. علي جوعان. شو اجيب لك حبيب؟ دجاج؟ لغة الجسد مالتك توقي. المو محلل ولا الخبير بلغة الجسد الأستاذ مجاشع التميمي ضايج من طريقة الإخراج التلفزيوني لأن مطلع السيد ما مسلم عليهم، هو السيد ما سلم عليهم، المخرج شو له علاقة؟ يعيد المشهد. يلا سيد عيد الدخولية مالتك، دخولية سيد مقتدى تيك 16 أكشن. ليش ضاج هادي؟ 16 ذكره بعدد مقاعد تحالف الفتح من خسرة. يلا يلا تيك 2 اجين عمي تيك 5 هسه قيس ضاج 5 مقاعد عنده. يلا اجين تيك 1. حسين نمونه ضاج عنده مقعد واحد بس. يا اقول لك عوفه لا تصور ولا تيك. اهو صلاح العرباوي ضاج ما عنده ولا مقعد. عمي لا تضوجون. راح نعيد لكم المشهد، دلنا نعيد لكم المشهد. يلا الله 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 الله. يتقدم بالفعل شيء من برشلونة يعود، لكن لاحظ هذا الكبير، هذا الأسطورة الذي راقص، لكن نيوتن لا زال. الله الله الله. هذا لما يقول لك يراقص موتاه. شو تسوي يا رب؟ السيد ما يريد يسلم عليهم، حتى لابس جفوف، ما ادري يخاف من كورونا، ما ادري يستنكف والله ما. بعدين ماكو واحد بالدنيا عجبه يسلم على هيك ناس، تخيل تطب بغرفه تلقى بها نوري وهادي وقيس الخزعلي وفالح الفياض، ما تقول السلام عليكم، تقول سلام قول من رب الرحيم وتشرد. بس حتى ما نضيع مكتسبات اللقاء، نرجع للمجاري، نرجع الحلقه المجاريها ما دام انفكت الكبسه. واخيرا شفنا المالكي قاعد وما يلعب خشمه، صفقه ابو اسراء. هذا اهم مكتسب، انفكت الكبسه خلاص انكسر الجليد يا ولد. اعتقد انه الاجتماع هو ابتداء لاذابه هذا الجليد. سيذوب
يعني جبل الجليد؟ اجتماع الحقيقة هو بحد ذاته يعني هو يعني كسر للجليد، إذابة الجليد لكسر الجمود. أكيد يعني كسر الكثير من الجمود. الاجتماع هو أولا كسر جبل الجليد، إلى أنه قد أذاب جبل الجليد، لا هو كسر جبل الجليد الذي يتكون من 10 أعشاب. اللقاء اليوم هو لقاء ودي، يعني كان كما تفضلتم لإذابة الجليد. ذوب جزء من الجليد. يعني في اللقاء حصلت الكثير من الكلام المتبادل ما بين القادة الموجودين بطريقة المزاح، صدقني. كان ودي. ذوب الثليج، راح يذوب الثليج بين السيد المالكي والسيد الصدر. على الثلج اريد مو عاد على الثلج افتهمنا. ها عيني. فشنو قعدت الصبح لقيت السيد والاطار مذوبين الثلج، والثليج هو جليد بس مكرمش شويه، شلون الزبيب عنب بس مكرمش. هذا الثليج ما تعرفوا لما ينزل بس بالثلوجه. فشنو يقول لك هاي القعده موعت الجليد اللي كانوا قاعدين عليه. واللي ما عرف الطريقه اللي ذاب بها الجليد اللي قاعدين عليه، نروح لاحمد علوان حتى يشرح لنا قصه الثليج. كان يا مكان في قديم الإطار، والجو كان برد مو حار. كان الإطار قاعد على جبل عالي من الجليد، بس قصر هذا العامر شوي على منه، ولأنه الجماعة ملوا ورادوا ينزلون من الجبل، فالنزلة من الجبل تزحلق. وهنا اجى السيد ما سلم عليهم، حطهم على المزلق وقال لهم لا حد يزلق. فانتبه إلى طرف المجلس وقال قيس أنت؟ قال له إي مولاي. قال له دقوم سوي شاي. وهنا قيس من راح يسوي شاي شعل حطب على الجبل وما على الجليد. وهاي هي خلصت القصة. شكرا احمد علوان. اقول الثليج ما انا بدون ثليج بيش اشرب المي، ما اقدر اكمل الحلقه خلاص. يا سيدي تسمح لي دقيقه اسولف لك قصه رقيقه، قصه شعب الشوفته كيتاني يتعلق بيك ويعد الثواني، كل جمعه ينصبها الصواني، شاميه وكليتشه وكبس، ويحسب وياك الفلس الله، ويربح له احلى سياره هديه لشعب الدوله الجاره. وقت الجد عيونك تذب شراره، من عدها تورث الجيجاره. صح مرات صح. ووقت الحرب صوتك يا سيدي غاره، الله عدوك ينقلب ثاره. ووقت السلم يحلى الطرب، وهز الخصر ويا الشرب، تفاح مشروبك ينضرب، شواربك يوقف عليها النسر لا مو زغب. صدق كذب هذا درب، حتى الشعب وكل العرب وقت الغرب يدعون الرب يبعد عنك كل كرب، يبعد عنك كل كرب. صار لي واحد منها. مهم والله مهم، شجعتني بصراحه، اعطيتني دفعه نفسيه. مع الثليج رجع نشف الثليج. ايش قد طول هذا الاجتماع؟ ايش قد طول هو هاي اللمه والله القعده؟ 3 ساعات ونص تقريبا كان الاجتماع، او 3 ساعات وربع. الاجتماع يعني طال اكثر من 3 ساعات. في مأدبة غداء استمر ساعتين. ما طول 90 دقيقة او اقل من 90 دقيقة. لقاء ما طول ربع نص ساعة. الوقت لم يتجاوز 20 دقيقة. ترى اجتماع 7 دقائق، يعني تعرفون انتم ايش قد ما نقدر ادخل يعني بتفاصيل دقيقة. 7 دقائق اجتماع، ترى 7 دقائق هاي بين ما توصل للصالة لين بيت هادي ما شاء الله. يعني ما ادري شلون الغرب الكافر واعداء الاسلام خلوه يبني هيك بيت. ما شاء الله والله ما شاء الله. بس عندك الاضاءة مال البيت والطبلات شوي نشاز. هذا ذوقك لو الغرب الكافر واعداء الاسلام ما خلوك تسوي اضاءة زينة. هسه شوف بيت الحلبوسي مسوي له اضاءة زينة وحلوة واضاءة قوية وهواية، وهذا البيت الباني الحلبوسي بالقرمة حتى توصل الاستقبال مالته تحتاج نص ساعة. وانت تعرف اكيد راتب البرلمان يكفي تبني هيك بيت اصلا، وتعوفه للبيت هذا كمضيف وانت ما حد محول يمك.
بس جديات ولا الحلبوسي ليش مسوي هذا المضيف هو اصلا مو شيخ؟ انا اذا اسوي مضيف بالله اوكي انا الشيخ، حلبوسي مو شيخ. والمشكله ما يقدر يصير شيخ، واذا تريدون تعرفون السبب سالوا اي شيخ. يعني انت تقدر تشتري كم سياره بالفلوس، كم دونم بالفلوس، بس الشيخ ما تجي بالفلوس يا عيني. لو مو عندك مضيف، عندك شيخ الشباب هاي شدوا لك اياك لاوات وخذها تونس بيها بكوفي شوب. باني مضيف علينا. عليش باين؟ احنا وين كنا؟ نرجع الحلقه المجاريها، الاجتماع 7 دقائق. يعني المخرج الوحيد اللي صار بهذا الاجتماع هو السيد قال لهم يلا سوي لي مخرج اريد اطلع. لا و7 دقائق وياها غداء، ايش مغديهم؟ تشيبس شنو هذا؟ وانا جاي اسال المخرجات يعني شنو طرحت مواضيع بالله بهيك لقاء مهم طول 7 دقائق؟ هذا اللقاء لن يطرح اي موضوع بقضيه تشكيل الحكومه او قضية الكتلة الأكبر، كل ما هنالك هي تضغيب الأجواء. الاجتماع الذي انتظر لحلحلة الأزمة السياسية انتهى دون أن يخرج بشيء عن حراك الكتلة الأكبر ورفض النتائج واعتصامات الخضراء واختيار الرئيس. لم نتحدث بشكل مباشر عن الحكومة، هنالك ما هو أهم من الحكومة. ماكو بيان مشترك يعني ما متفقين، وطلع تغريدتين كل من يغني على ليلى. الإطار طالب بعدم ملاحقة الفاسدين قانونيا وعدم المساس بسلاح الفصائل، والحديث هذه المرة صار مباشر من قبل السيد الصدر، ومثل ما يقولون طق بطق. أثناء وقت مأدبة الغداء حصلت مشادة كلامية بين مقتدى الصدر وقيس الخزعلي أدت إلى انزعاج الأخير وخرج تاركا الاجتماع، ولم يحصل أي توافق من الذي كان مقررا أن يناقش. تضغيب الأجواء. لا نريد أن نكون متفائلين أكثر من اللازم، ما زلنا في وضع التشاؤل. والله أنا كنت كلش متشائل بهذا الاجتماع عبالة تنطرح بمواضيع مهمة، بس ثليج وتشاؤل يعني هواية. الشيء الوحيد اللي انطرح بهذا الاجتماع هو احنا انطرحنا زواج. الله يشهد. قيس والسيد متعاركين على الغداء، ما تعاركوا على اللحمه الكبيره. هد اللحمه قيس، هد اللحمه قيس، هدها حبيبي هدها، هاي الصينيه كلها الي يعني 73 مقعد، وقف. او احتمال صارت العركه على الغداء لانه قيس كل ما يصيحون شاي ياخذ على روحه. شباب شقه جايف لا حد يشاقره جان يابا ما حد يمك، نريد نشرب شاي غطي. قيس وين ما يروح بسوق لو بشارع لو بقهوه ويصيحون شاي هيك يصير بيه والله. مين شاي يا حمودي؟ يلا عوف يلا العب النار على راسه. عوف مشي يا الحجاب وعلى لعب النار على راسه. يا لو في خلق يقول انا شو ما خنضر بحلقه وحلقه. يلا لو في خلق راح شباب وين ما تشوفون قيس بشرفكم صيحوا له ها ابو شاي بعد بكيفكم. وادري بكم ما راح تحققوا لي هاي الامنيه، مو لان تخافون من قيس، لا لانه قيس يخاف يطلع بالشارع. وهنا هنا بقى الوضع على ما هو عليه في حاله من التشاؤل والثليج مامع وضرب الزبيب، وبقينا احنا ندور على مكتسب ومخرج نلمه ونحافظ عليه من هذا اللقاء، ولا شيء طلعوا بيه. نريد نحافظ على شيء معودين. ما نوقش داخل الاجتماع الحفاظ على يعني الخلق والسلوك المجتمعي، لأن اكو سلوكيات الآن يحاول يعني الجانب الأمريكي الجانب الإسرائيلي الصهيوني اللعب على عقول الشباب في كثير من القضايا، يعتبرونها في الظاهرة يعني يسموها حضارية وسلوك حضاري وما ذلك، ولكن هي بعيدة عن القيم والأخلاق. مجتمعين حتى يحافظون على الأخلاق والسلوك الاجتماعي، يعني قعدوا اتفقوا شباب راح حد يفشر بعد منا وراي فشار ما نريد لا حد صاحبه من يصير ازدحام بالباب رجاء. انطب كنا بدون لا حد يمشي ويا نوري هم تشوفها ترى. اجتماع وسسبنس وثليج وزبيب حتى يطلعون بمخرج اسمه الحفاظ على الاخلاق والسلوك المجتمعي، بحيث اذا فات واحد ورا الاجتماع وطلع يخرب هدف الاجتماع كله. زين بس زين بلشنا نطلع بمخرجات من الاجتماع، بعد ايش طلعنا بمكتسبات نحافظ عليها؟ ترى صار لنا اسبوع ننتظر والله. السيد مقتدى الصدر كان الهدف الاساسي من زيارته، وانا اقول لك بكل صراحه انه في الفتره الاخيره يعني الصراع وصل الى مرحله والتصعيد والخطاب الاعلامي
البعض كان يروج لفكرة يعني حتى على مستوى وسائل الإعلام المحلية والدولية بأنه مسألة الصدام الشيعي قادم في مناطق الجنوب والوسط، وأن هذه الجغرافيا سوف تحترق بالقتال. اتفقوا على استبعاد خيار الفوضى أو خيار الاقتتال الشيعي. ممتاز ممتاز. يعني هم اللي ياخذون هذا الخيار او ما ياخذوه، هم بيناتهم. فراحوا قعدوا، ها شباب شنو رايكم نسوي فوضى وحرب اهليه واقتتال شيعي ونخلي مليونين يموتون والناس تتهجر وهاي، لو نستبعد هذا الخيار؟ شو متردد بهذا الخيار شوي، فخلي يسوي طره وكتبه. فطبعا من سووا طره وكتبه فسووا انطوا الدينار النوري سوى طيب ماكو دينار، طلع ماكو. وهنا احنا طلعنا بمخرج حقيقي. هسه هذا المخرج يقول او المخرج يقول اذا صارت فوضى واقتتال داخلي على الانتخابات فالناس ما لها علاقه، الاطار هو السبب، لان هالمره استبعدوا الاقتتال، يجوز مره ثانيه تطق عندهم ما يستبعدوه، خاصه انه قيمه السلم الاهلي عند الاطار وزبابيقهم من يخسرون مقاعدهم يصير هيك. انت تفرض علي ان اقبل والله حفاظا على السلم الاهلي من دنع ابو السلم الاهلي اللي يفرض علي مجلس نواب مزور بالكامل وحكومه مزوره بالكامل، والله دنع على ابوه لابو حتى هيك سلم اهلي هذا احرق العراق حرق اذا ماني مقعدي ناخذ بالانتخابات. والله العظيم. شوف لو لا جنابك من توصل للمقاعد يصير انعل ابو السلم الاهلي، زبوق يصير بالاطار هذا، اي واحد بالاطار يقوم يسويها عادي، تصير هاي. استغفر الله يا رب. اقدم لكم اياد السماوي احد الزبابيق المهمين جدا والمعتق جدا في فرقه الزبابيق. تحيه لاياد السماوي شباب. زبوق عتيق اصلي معتق، مو هيك مو شلون ما كان. يقول لك يابا احرقوا العراق مقاعدي اهم. خليكم ويانا. اهلا بكم مرة اخرى. لكثرة مخرجات الكلاوات مال الاطار التنسيقي بخصوص رفضهم للانتخابات وتزوير الانتخابات واصرارهم على اخذ مقاعد بالغش كل اسبوع، فاحنا قررنا نسوي لهم فقرة بكل حلقة نتناول بها اخر اخبارهم وتحديثات عركتهم على المناصب. والان معكم نشرة اخبار هادي عشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد البشير الملقب في المنطقة بأحمد خبر، أحييكم من استوديو أخبار نشرة هادي عشر الذي يبث من أرض جمهورية البشير، وأعرض عليكم أزرق ما جاء في هذا الأسبوع من أخبار الإطار التنسيقي مع أبرز العناوين. مع علي ما بيحيل أقوم أنت اقرأ العناوين. أبرز العناوين مع نشرة أخبار هادي عشر. الهكر الأفريقي يحبط آمال الإطار التنسيقي. هندي وباكستاني يتحدون عراب الفصائل. غاآن 250,000 دولار دفعتها بلاسخارت لتنحية الإطار. برنامج الدودة وعدم نبش شهاب العودة. حصان طروادة ونظريات العودة. خالد السراي وتحليله اللي تصيح من وراء آي. خالد والسيفور وتأثير أكل البعرور. الحرب السربيانية وعلاقتها بمحافظة الديوانية. محمد الساعدي وعدد شفياته بالكوميدي. حاسبة ليندا وعلاقتها بالقور أبو اليد. وأخيرا وهي أولا دعوة قضائية ستهز المحكمة الاتحادية. ومن العناوين إلى التفاصيل. متعتم مساء أعزائي المشاهدين. شكرا جزيلا علي. حيث أورد إلينا مراسلنا في هذا الأسبوع خبر عن رفع الإطار لدعوة قضائية في المحكمة الاتحادية. بس قبل الدعوة والمحكمة الاتحادية جانا خبر عاجل الآن عن المنازلة الكبرى مال أبو آلاء ويا الأمريكان ليلة رأس السنة. طلع لي الخبر العاجل خلينا نشوف. حتى أوضح، نحن قلنا 31/12 الساعة 12 هذه نهاية المدة التي أعطتها الحكومة لانسحاب القوات. إذا لم يتحقق هذا الشرط نحن بصراحة، وهذا التصريح لأول مرة يصدر عنا الآن، المجلس العسكري والأمني في كتائب الشهداء يعني قدم طلبا لسماحة الأمير العام الحاج أبو آلاء الولائي لاستثناء هذه الفترة، فترة أعياد رأس السنة، من الناحية النفسية لإخواننا جميعا، ولكذلك لإخواننا المسيحيين في هذه الأيام التي هي
تعتبر أيام مهمة يعني تم تأجيل هذه، وهذا طلب منا للأمين العام، وإن شاء الله سيوافق عليه. طلبنا من الأمين العام أن يكون هناك تأجيل لأي عمليات في هذه الفترة. Elena, you can celebrate Christmas now. Abu Ala al-Wala'i is not going to do the final battle anymore. الأخوة بالمقاومة راح لهم ريان الكلداني بحسب تصريحه، خلاهم يأجلون المنازل الكبرى والحاسمة على مود أعياد الكريسماس. زين، وال50,000 متطوع اللي ويا أبو آلاء وين يروحون هسه؟ لا دقيقة ما بيها شقة السالفة، دقيقة. أنت تعرف شنو واحد يتطوع للمنازلة الكبرى والحاسمة ويا المقاومة مال أبو آلاء؟ يعني يصفي أموره ويعوف شغله، يطلق مرته. من تأجلون المنازلة هسه وين يروح الولد؟ أنا أعرف ناس باعوا بيوتهم وتبرعوا بفلوسهم اللي راح يستشهدون، وين يولي هسه؟ وين يبدي حياة دنيا من جديد؟ أنا أعرف واحد باع سيارته حتى يسدد الدين ويجي يستشهد وياكم، هسه وين يروح؟ شو يسوي؟ شو يشتغل؟ مقاوم يشتغل، شو يشتغل؟ حتى ما يقوم بعد. ترى هاي دقة ناقصة بمجاهديكم إخواني. تخيل هذا اللي ودع أهله وقعدوا يبكون عليه وضايجين، هسه أبو آلاء أجل المنازل الكبرى، ورا كم سنة تعال هم ودع أهلك ويبكون على وجوه مرت اللخ. أما حامد الموسوي فدير بالك تخلص، أنت لازم تبقى أول واحد بالمقاومة وراس السنة بانتظارك، لا تحكي حكاية أنت مو قدها. وإذا المقاومة أجلت المواجهة أنت تدنبس وقوفك بالصف الأول وياهم، ما أنساك والله. يوم 31/12 أريد أشوفك باب عين الأسد إذا ما عرضك الأسد. انتهى أعزائي المشاهدين هذا الخبر العاجل. زين، ذولا الشيوخ اللي تطوعوا بالموصل هذول منازل الكبرى. نعود لنشرتنا الطبيعية عن أخبار الإطار التنسيقي، حيث في هذا لما مال والله يعني بشرفي، يعني تحس هذول اللي كلهم 56 الطالعين من السجن كلهم تموا وسووا. نعود حيث في هذا الأسبوع رفع الإطار دعوى قضائية ضد الانتخابات بالمحكمة الاتحادية بعد إعلان النتائج النهائية من قبل مفوضية الانتخابات. نحن في تحالف الفتح بادرنا إلى تقديم دعوى قانونية لدى المحكمة الاتحادية نطالب فيها بإلغاء نتائج الانتخابات. وقدمنا أدلة فنية وأدلة قانونية قاطعة وباتة تضمن لنا هذا الحق. ونحن أيضا قدمنا طلبا للمحكمة الاتحادية بإلغاء نتائج الانتخابات وعدم المصادقة وإصدار أمر ولائي بعدم المصادقة على نتائج الانتخابات. أعتقد أن الأيام القادمة حبلى بمفاجآت كبيرة ومفاجآت كثيرة، سوف تنكشف الحقائق للقاصي والداني لحقيقة ما جرى وما تم التلاعب به وما تم من خلاله مصادرة رأي أبناء الشعب العراقي. قدمنا لائحة من 35 ورقة ومعها مستنداتها اللي هي تعتبر تقارير اللجنة الفاحصة من أهم الوثائق والمستندات اللي استندنا عليه. أنا متأكد نص جماعة الإطار من يسمعون أمر ولائي جاي من المحكمة أبالهم أمر من نيران. والله شو نشرح لهم هذا ما له علاقة، هذا مو ولائي، هذاك الولائي هذا. قل لي الأيام الحبلى بالمفاجآت هاي نفسها اللي فاجأتوا بها بلاسخارت حتى أزيج لكم منها هسه بدون ما انتظر النتائج. قل لي أيامكم اللي كلها حبلى بالمفاجآت شو وقت تجيب بلا زحمة؟ يعني كل ما توعدون الناس بمفاجأة الوحيد يتفاجأ هو أنتم. لو تعيشون ويا أيام باكرة هواية أحسن بشرف. بس هالمرة أنا أعتقد أيامهم فعلا حبلى، لأنه جايبين المحامي اللي راح يلزم الأيام يوكلها زبيب يحبلها. أقدم لكم محمد مجيد ساعدي، محامي الإطار التنسيقي اللي رافع الدعوة بالمحكمة الاتحادية. هو هذا اللي راح يطلع الأمر الولائي، النوب اللي موكله ولائي. اوف هسه يقعدها حصان. سترته حبلى بالمفاجآت، مو عبالكم ما يعرف يلبس حاله حال اي ولائي، لا بابا هاي الشفاف يذني يحتاجن لانه هوايه يمسح حلقه قد ما يوكلوه. تخيل محامي طاب للمحكمه بشفيتين، يعني جاي يرقص للدعوه بشفيه. اذا امريكا عندهم هارفي سبكتر، احنا بالعراق عندنا هرفي المسطر اللي هو مو محمد الساعدي. يلا فنك تقيم عليه دعوه. قلت هرفي بدون ما تقدر تلزمني بالقانون. جاي اراويك شلون اني لوتي بالقانون. وراح احط شفيات اكثر منك هنا هم يا فنك تقيم دعوه يا حلوه هذا التشكيله.
تشكيلتك الاثنين ما حبيتن، هاي الكركمي الاطار هالمره بظهرهم محمد الساعدي، ما ينخاف عليهم، ولكن على سبيل الفرض لنفترض ان المحكمه الاتحاديه ما حكمت لصالحهم، والايام طلع عندها حمل كاذب بالمفاجات. ها هي تقبلون بقرار المحكمه؟ تصوري انه رد الفعل المؤثر الحقيقي انه فصائل المقاومه الان طرف اساسي بالعمليه السياسيه. طرف وصاحبه راي مؤثر، وان كان الاعلام لاسباب معينه ما يخوض بهذا الجانب. والها اراده برسم القادم، وادوات ضغطها مو ادوات ضغط السياسيين يلتقون ويتباوسون وكذا وهاي. الجميع يعلم، ألد أعدائنا يعلمون انه ماذا تعني فصائل المقاومه بالعراق وشنو قوتها، وهي من انتج عمليا كبنيه تحتيه، هي من انتج الحشد الشعبي. يعني هي شنو من حلولهم مو سياسيه ويقعدون يسولفون قادتها؟ نعم. يعني شنو معالجاتهم او حلولهم مو سياسيه ويقعدون يتباحثون؟ يدخلون بطريقتهم. ارجع اقول لك انا ما اقدر اوضح، ادوات الضغط متعدده وكثيره. هو ما يحتاج توضح اكثر، يعني الفصائل بالعراق من تريد تتصرف اكيد ما تضرب عنا الطعام، اكيد يعني ما تضرب زبيب، تضرب صواريخ تطيح على بيوت العالم. ليش الفصائل تتصرف خالد؟ وين رايحين انتم مو رايحين للقانون، وعندكم محمد مجيد الساعدي هو وشفياته وكاتب له لائحه من 35 ورقه هالقد ما الرجال يحب شغله. شوفوا موكو بامريكا بتر كول سول، انا اقترح نعوف قيمه محمد مجيد الساعدي وننصحه يعوف الاطار اللي ما جاي يقدر اهميه القانون، يروح لامريكا ياسس شركه مال محاماه يسميها بول، حتى تصير دعايته بتر كول بول، فانك تقيم دعوه. يلا انا قلت بتر كول بول مو بول، وبول اسم شائع. هسه الناس شفتهموها، انا ما لي علاقه. يعني اذا شافك واحد بالشارع وقال لك هلا مستر بول، انا ما لي علاقه، الاكسنت مالته غلط. دا تلاحظ كميه اللغات القانونيه اللي عندي، اداريك بالتشفيات. والله لا اداريك بالتشفيات. تدلل صدق كذب. ها دلل استاذ والله. هسه مستر بول عنده 35 ورقه قدام المحكمه الاتحاديه. شنو جديدهم بهاي الاوراق للمحكمه؟ اعزائي المشاهدين، نستقبل وياكم على نشره هادي عشر الاسباب والكلاوات الجديده حول تزوير الانتخابات. من اللي زور الانتخابات هالمره؟ على من اشتكيتوا؟ على الامارات؟ تبين انه هو مو قضيه جهاز، تبين انه هو تطبيق المهندس مالته هندي، وهسه ما يعلق اسمه ببالي، زين، هندي، وانطوه 250 ألف دولار. الأمم المتحدة مطينا 250 ألف دولار أن يسوي هذا البرنامج، هذا التطبيق. فهذا التطبيق جابته الأخت بلاس خارت وانطتها المفوضية واشتغلوا عليه. خد ضحك يابا شو شلون مؤامرة؟ طلع مو جهاز، طلع جايبين واحد هندي عادل مانع نسى اسمه. ضحك. هذا الهندي بعد شلون سوى تطبيق يحطوه على النقال ويزور الانتخابات، شو وداهم للهند. بس والله هو اكو هكر زوج بحيث فضلهم سالفة تزوير انتخابات ببلد كامل ب 250 ألف دولار بس. طير مليارين دولار بس بالسنة، بس القادة الحشد بربع مليون بس. هسه تلقى الاطار مخذوثين يقولون بالله لو نعطيه 500 ألف دولار ومزورنا مو احسن؟ لانهم مصدقين هذا الفيلم الهندي بحيث مخلين بيه الهكر همات هندي. اي والله بعد من مزور الانتخابات؟ الامارات مو؟ هذا رجل هكر بجنوب افريقيا، وحتى عرفوا المبلغ اللي دفع له. ان الهكر بجنوب افريقيا اللي نظم هاي العمليه عن طريق بلاس خارت، واللي اخذ حتى المبلغ شقد اخذ هالقد مبلغ امامها. خد ضحك يابا. شو مؤامره؟ الهندي زور الانتخابات. فشنو؟ الهندي زور الانتخابات. فاجا وراء افريقي من جنوب افريقيا هم زورها، هيك نام عليها، هيك خنق اي بالله بعد من مزور الانتخابات؟ الامارات مو؟ لو منو؟ حاسبة فريك. وفريك بالمناسبة هذا ليس إلا شخص هكر متخصص تعاقدت معه
المفوضية العليا المستقلة للانتخابات، وهو من جنوب أفريقيا، بعقد يقال بأن مقداره 250 ألف دولار لإنشاء هذه الحاسبة التي هي خارج النظام الإلكتروني. غدود يابا، شوف شلون مؤامرة. فريك ويا قيس قبل 3 أسابيع كانت حاسب، هسه فريك طلع هكر وهم افريقي يابا، وهم نعطيه 250 ألف دولار يابا. الظاهر الامم المتحدة عندهم بجت موحد للهكرية، اسعار مقطوعة بسوق الهاكرز مال ديب ويب بالافريقي والهندي. اي بالله بعد منو مزور الانتخابات؟ الامارات مو؟ شخص باكستاني الجنسية كشف العضو في تحالف الفتح وليد السهلاني في تصريح مفاجئ عن هوية المسؤول في إدخال بيانات مفوضية الانتخابات. وقال السهلاني أن الموظفين الموجودين الذين يديرون عملية إدخال بيانات المفوضية تدار من قبل شخص باكستاني الجنسية يدعى أمير إيريان. خذوا يابا، شوفوا شو مؤامرة. شوف جنابك، لاحظ بقى، شوف جنابك بقى. واصله السالفه الامير اوريان، الوضعيه كلش خربانه. وامير اوريان خو معروف ايده نظيفه بالتزوير، عليه رجل مو طبيعيه في سوقه. شوف المزورين بقى، هندي وافريقي وباكستاني، يعني حرفيا الامم المتحده مزوره الانتخابات، مسوين يمنا دوري مال التزوير. اي والله بعد منو مزور الانتخابات؟ الامارات مو؟ واير مال جهاز، اذا طخيته راح يوقف الجهاز، واذا اجيت وشغلته او طفت الكهرباء او باي شكل من الاشكال طفى، لازم تدخل باسبورد مركزي، وهذا باسبورد بيوم الانتخابات ما موجود. باسبورد دبلوماسي لو عادي؟ بنات الباسبورد مال النقال حافظوا عليه، لا تطوا لحد. شوف انا قلت لكم لا تاخذون ادله يضحكون عليها بالمحكمه، فالاستاذ جاب لنا دليل حتى يضحكون عليه هو شخصيا، مو على دليل. لان اذا راح المحكمه الاتحاديه يقول لهم باسبورد راح يحولوه على اداره الجوازات. الموضوع مو يمهم. تذكرت غديد يابا، شوف شلون مؤامره، مسوين جهاز باسبور حتى يسافرون للهند والباكستان وجنوب افريقيا يزورون الانتخابات ويرجعوه. بعد عصا الذاكره والفلاشات ما مطلع لهم باسبور. انت تعرف هذني اكو محطات دزوهن عبر الانترنت ما وصلت معلوماتهم، راح نبجوا ما حد يدري بيهن لحد الان ما واصلات. بالاخير اجوا يا هذني 3000 تعال فتحوهن يدويا، فمنهن 144 محطه انعدن يدويا، 3861 محطه. البيانات مالتهن بيوم الانتخاب ما رسلن ما وصلن. شنو عالجوها؟ اجوا للشركه الكوريه، يا تعالي عالجي. اجت الشركه الكوريه سوت، جابت فلاشات باليو بي اس، سحبتهن وجابتهن شغلتهن بشغل مركزي، منعتهن 144 محطه لا اشتغل اليو بي اس ولا اشتغل الجهاز مالها. زين هسه شو تريد استاذ؟ والله ما شاء الله استاذ ذكي جدا والله. ابو باسبور دليل عنيف على التزوير. هذا المحكمه الاتحاديه من الاحراج راح تنشف قصتها بكل شفافي مستر بول. بس جايب لي هذا البس 2 عرقت، خجلتني استاذ، افحمتني طيني. شوف الاخ هنا يقول لك اكو محطات معلوماتهن ما رسلت على الانترنت فعدوهن يدويا. يعني حكانا المشكله وحكانا الحل مالته اللي سوته المفوضيه وانتهى الموضوع. ليش ضايج من بعد؟ ما حد يدري، ما اعرف ليش ضايج. احتمال لان حطوا الفلاش باليو بي اس. استاذ ترى اليو بي اس شغلته يطلع كهرباء، اذا تحط بيه الفلاش يطق بوجهك. ولكن خليني مستمر بنشره هادي 10 المتعلقه باخبار اخر اخبار اللي طار لي هذا الاسبوع. احكي لنا بالتكنولوجيا ما دام طبيتوا بالفلاشات والسي 1000 واليو بي اس. دول العالم المتطوره لغت هذا التصويت الالكتروني، قالت هذا مخترق، واحنا اليوم نشتغل يعني حروب سربيانيه، حروب الكترونيه. لكن ما يعانوه الان المعترضون هو ما يعرف بالتزوير السيبراني او التزوير الافتراضي، وتغيير بعض النتائج وتزوير ما في داخلها. فيستخدمون برامج كحصان طروادة، كبرنامج الدودة، كبرنامج الباب السري وما شاكل ذلك، يعني يقومون بسرقة هذه الأصوات أو تغيير أمور تخص أمن الدولة. برنامج الدودة وين تقدر تعرف هذا البرنامج منو منزله على منو حاطه خلفي؟ ايه كله جديد والله. شوف كله جديد وغريب. حروب سربيانية يقول لك. شوف بقى بس خلي شوي اطلع من الموضوع اضربكم زبيب بعدين وراها. انتم هم اخواتنا واصدقائنا واحنا حاضرين. ماكو برنامج سياسي ساخر بالعالم كله
يستمر 8 حلقات ينصب على نفس الموضوع وبعدها ما خلصان، وبعدها يطلع شغل جديد، الا البرامج السياسيه اللي انتم مادتها. كل ما انصب عليكم هنا بموضوع الانتخابات واقول هاي الماده كلش قويه ما يطلع من عندها اكثر، تفاجئوني حسن طرواده انه برنامج الدوده هذا ما ادري. كافي عاد تقبلوا الخساره، خلينا نشتغل غير مواضيع بالحلقه، والله مليت منكم، والمشكله ما تنعافون بيكم تنضحك. كافي اريد اروح لهيلتي يا اخي. وينكم موسم كامل 8 حلقات على ساعه ونص؟ وينكم؟ سلسله مال افلام مسوي مو موسم. هذا اذا هذا تكتيك من عندكم حتى ابقى ناصب عليكم، عمي انا استسلمت، بطل مطال والله استسلمت. سربيانيه وبرنامج الدوده. اوقف بس خلي اصدق دقيقه، خلي اصدق برنامج الدوده. غدو يضحك يابا. شوف شلون مؤامره، جابوا برنامج الدوده حتى يزورون الانتخابات. هذا برنامج الدوده ترى يختلف عن لعبه الدوده. فشنو؟ قعدت الصبح لقيت الدوده صايره برنامج وتنقبر بالانتخابات. انا عرفت الدوده تنقبر ايش جايب على الانتخابات ماذا؟ وجايبين الدوده حاطيها ببرنامج الحصان ومعبرين من الباب السري. هذا كله بالنقال، خاصه هذا النقال الجيل الرابع اللي ما يصير ننطي منه للبنات. كل صوت الانترنت دخل لنا هاي الثقافه. كذلك هناك عمليه تهكير حصلت لاجهزه كبيره من خلال وجود عنصر ما يسمى بليندا داخل هذه، بالقرب من الاجهزه الموجوده داخل الدوائر والمحطات الموجوده بالعراق باجمعها. ليندا منو؟ من هي ليندا؟ من ليندا يابا. وليندا هم ما مزوره الانتخابات، هسه هم تطلع ماخذه 250,000 دولار مبينه وجايه من جنوب استراليا واضحه، مدري يا جنوب. لا ما طول دخلت ليندا على الخط، يلا الادله صارت قويه وعنيفه وفعلا قاطعه بالتزوير. بس اكو مشكله صغيره لازم نسال عليها، هم رافعين دعوه بالمحكمه الاتحاديه، هاي الادله راح تاكل وياهم هناك. والسؤال الاهم هنا، ركز وياي كل زين لان كل الفاتحه يخرب هسه. هي المحكمه الاتحاديه اصلا اختصاصها هيك دعوه؟ الدعوة المقامة أمام المحكمة الاتحادية حاليا دعوة واجبة الرد لعدم الاختصاص، لا اختصاص للمحكمة في نظر دعوة اسمها دعوة إلغاء الانتخابات. احنا ما لنا علاقة، احنا صلاحياتنا تمتد إلى التصديق، لا يوجد نص قانوني يلزمها بإصدار قرار المحكمة القضائية الانتخابية باتا نهائيا حاسما. يعني هي مو جهة اختصاص نهائيا عليها بإيقاف أو تجميد. بالتالي لا تملك المحكمة الاتحادية من الناحية الدستورية أن تتدخل في أي أمر يتعلق بالانتخابات. لا يوجد لأي جهة قضائية بضمنها المحكمة الاتحادية اختصاص النظر في دعوة اسمها دعوة إلغاء الانتخابات. سترد الدعوة لعدم الاختصاص. بس خلينا نقول صادقة المحكمة الاتحادية. بس هذا سؤال أخير وباختصار حتى لحق على الشوط الثاني. اوقف خالي يا لعبة، دا يقول لك المحكمة ما لها علاقة بالدعوة هاي أساسا. يعني هذا الخرط الفات صار له بشهرين ما أدري ايش قد، كل شيء ما راح يسوي لأن رايحين مشتكين بالمكان الغلط. تعال مستر بول أبو شفافي، تعال صار لي ساعة هنا أصبغ بيك قدام العالم ثاري. مو بس الدعوة مالتك ضعيفة، إنه طلعت رافعها بالمكان الغلط. أنت محامي مال طلاق، يعني راح تقط الجماعة على الفارغة. المشكلة الأكبر هسه الحكومة العراقية لازم تحبس الإطار التنسيقي بتهمة إزعاج السلطات، لأن زاعجين المحكمة الاتحادية بشيء مو شغلها. أما مستر بول فمدوخني بشغلة واحدة، بالتظاهرات كان شايل قطعة كاتب بيها هنا في ساحة التحرير سقط المشروع الإسلامي السياسي، ولي جوك المحامي محمد الساعدي، وهسه جاي يترافع لصالح الإسلام السياسي حتى ياخذون مقاعد. أنت وياه من أنت؟ هادي والمالك اللي جايبيك يدرون بهاي سالفتك؟ روح ورطتك وياهم. أما إحنا فنروح نلحق على اللعبة، خليكم ويانا. اهلا بكم مرة اخرى. بهذا جزء من هاي الحلقة. اسمع هذا الصوت، هذا من تعرف الشباك شوية مفتوح بالشتاء بالليل. حلو هاي. بهذا جزء من هاي الحلقة مثل ما هو واضح من ملابسي راح اسولف عن البطالة بالعراق.
ما دام صار لنا 5 اشهر ما ماخذين ولا بطوله فنحكي بالبطاله. وهي اصلا وزاره الشباب والرياضه بالعراق بطاله مقنعه، اكثر موظفيها مكرشين وما جاي ناخذ بطولات مال الناس عندهم وزاره بها 18,000 موظف على الملاك، والبطولات الوحيده المشهورين بها مال محيبس وداخليا. اذا نطلع خارج اهم ننفضح. يلا نبدي بالبدايه. عندي رسالتين للسيد وزير الشباب والرياضه ورئيس اتحاد كره القدم والمرشح الخاص بالانتخابات الاستاذ عدنان درجال. ادري مو وحده، السبب بس عندي رسالتين يعني. اولا زيد وين؟ لا سامح الله سمعنا اكو مشاكل، الموضوع به مناقصه واستثمارات وطافر بفلوس. مدير مكتبك يعني نحل الموضوع لو بعده، اذا شغله فلوس احنا حاضرين ما ننطي بس ندعي. اما رسالتي الثانيه لك فهي عندي رسالة لعدنان درجال، قل له عاش ايدك، عقلك يشتغل، مدرب عالمي وانجاز عظيم. اما نتيجة اليوم فامورنا قاعدة تحصان. عاش ايدك، استقرينا 3 وان شاء الله السيج الرابع امورنا قاعدة تحصان. صفقة. اولا انا اشكرك كمتابع جيد للبشير شو، قاعدة امورك حصان. بس عدنان درجال بحسب ما عرفت قبل شوية مو مدرب يمكن. شوف انت مشجع للمنتخب، معلومات الرياضيه يعني احسن منك شويه. ثانيا بعد وحده لطارق حرب نسيتها، لا طور الشطراوي. لا اقدم لكم احد المشجعين العراقيين مبتسم رغم الجراح، راح هو والشعب يشوفون المباراه لان محتاجين فرحه، صار بهم قرحه ورجعوا من القهر اللي صار ورا لعبه العراق وقطر قبل 4 أيام. مني المنتخب الوطني لكرة القدم بخسارة قاسية ب3 أهداف مقابل لا شيء على يد نظيره القطري، ليسجل خروجا مذلا من الدور الأول لبطولة كأس العرب للمرة الأولى في تاريخه. الجمهور الذي حضر مبكرا ينتظر بفارغ الصبر، لكن لم يشعر به أحد من اللاعبين، والسيناريو يتكرر، وفعلا صرنا جسر للطيبين. احنا مو مال كاس عالم مال كرة قدم، احنا خلينا نحكيها بهاي الطرق الكوميدية، احنا مال كاس عالم مال ختيلان مال صقله، مو مال كرة قدم والله، مال بلبل حاحد اني مال هنا مال قبل مال دعابل طنب شاي. والله حبيبي ايش نحكي لك من المنتخب صراحة تعبنا، الله وكيلك مو منتخب قطرة مال عيون. وضعيتي كاست بسببكم، يمكن راح انتحر، لا ما انتحر حرام الانتحار. واقول الف مبروك للمنتخب القطري، ما اقول هارد لك للمنتخب العراقي، لانه منتخب فاشل مسحوق منتهي بكل نواحيه. يعني ماكو اي حلول حاليا، الحلول متروكه الى السماء. صرنا مثل برنامج مصطفى الاغا، اضغط حلمه ودريم حتى نحقق الفوز. عيب والله نصيحه من عندي، خلي كلهم ذولا يعتزلون، الكل اولهم يونس محمود. قبل انتهاء الوقت لا مجال ولا انتظار، إذ غادر الجمهور والله وياك عبوسي، وبعد ما نسمع حسام من اليوم وابو الكوفي شغل لهم ليله ويوم. بهيجي وضع وبغض النظر عن النتائج احنا كلنا ندعم المنتخب العراقي ونوقف وياه ونسانده، لان الشعب محتاج فرحه، والمنتخب كل ما يلعب نخرب ضحك الله شاهد. لا جديات، انا حي المنتخب العراقي حقيقه، ويا ايران اكلنا 3 ويا كوريا اكلنا 3 وهسه ويا قطر اكلنا 3، مثل ما تلاحظون منتخب محافظ على مستواه بالخساره ما شاء الله. لعبوا وفق خطه مسك الارض وما سمحوا المنتخب القطري يوكله 4 أو 6. منتخب مثل الجدر ما يقعد الا على 3 ب3 جاي ياكلون ابو ذيات مو اهداف. 3 راح نسمن هالقد ما ناكل اهداف. هذا الحكي قطر لعبوا ويانا بالخط الثاني، يعني لو فاتحين اللعبه بالخط الاول كان حتى اسرى انطينا، كان طبوا لنا اللواء الثامن، كان نزلوا لنا جهاز مكافحه الارهاب يلا يتلاحق الوضعيه. وحتى لا نظلم المنتخب، فالمنتخب هو مو المسؤول الوحيد عن الخساره، يعني اللواعيب قصدي. الاتحاد مسؤول، الوزاره مسؤوله، التطبيعيه مسؤوله، وايمن حسين مسؤول، وجهات اخرى وياه. بس انا بدي اعرف حاليا اسباب الخساره المستمره وحده ورا اللخ صار كم شهر، ليش؟ بالطوبه الناس تراهن على المنتخب راح يفوز لو يخسر، مو يتراهنون عليه ايش قد راح يخسر. احنا ليش بدنا نخسر؟ لان الجديات صارت تكراهن ايش قد راح يخسر. والمنتخب يلعب بدون هويه، هويه العراق هي الغيره، اللاعبين كل المباريات يعني من مباراه ايران لحد هاي المباراه ما تحس اللاعب العراقي كان يلعب بغيره. الغيره العراقيه هذا اول سبب الخساره من وجهه نظر الجمهور، المنتخب ما يلعب بغيره، ما علم المنتخب جاي يلعب طوبه مو جاي يلعب على بنات العالم، بس ما يخالف. رأي من الجمهور ولازم نخليه له حل، وأنا هنا مدرب لا أحل ولا أربط، لذلك أنا أقترح نجيب الشيخ الزقزاقي يدرب المنتخب لأن عنده غيرة.
أو نبدل التدريبات اللياقة البدنية بالغيرة العراقية. والغيرة هي وسيلة تستعمل لعربنة الإنسان ودفعه حتى يفعل شيء ما يعرف يسويه. يعني تعطل سيارتك، تنزل تجر 2 شباب من الشارع، تعال ادفعوا لي السيارة، والله ما بينا حيل، والله فتق. لا، انتوا أهل الغيرة، انتوا عراقيين. طق الفتق. أو ابن عمك من يتعارك ويا 30 واحد شايلين قامات، تعوفني وانت ابو الغيرة، انا اعوفك، ياكل 13 قامة وترجع. والله شنو عنده غيرة. فالجمهور العراقي لأنه مأيس من أدوات المنتخب وإمكانياته، فقال لك خلي أطب لهم من باب الغيرة يا أخي، بلكة الله يفوزون. دبل طابوق هو، مو لعبة. بعدين التمرينة عربن واحد، حالة التعربن تصعد براسها 10 دقائق إلى ربع ساعة بالزايد، ماكو واحد تشيل الغيرة ساعة ونص جرة واحدة. فهذا السبب الأول، احنا شوية مقلين بالغيرة هالأيام. أما السبب الثاني لخسارتنا صار كم شهر، وهو هاك همام نزل اخر دقائق. السوى بس عرفتني من السوى قاعد هيك بها، لو مثل ما يلعب بشعره، مثل ما يلعب بالطوبه غير، كان هسه وين مقول ورايح، ترى يعني مهزله. نقطة ثانية، هو همام نفسه لو يلعب بالطوبه بقد ما يلعب بشعره، كان هسه احنا مقولين 3 أو 4. جاي لاحظ القرعان كلهم ضايجين من همام، وجاي لاحظ اكو اجماع شعبي على شعر همام طارق. الظاهر اكو 3 شغلات بالعالم متفق ضدهم بالطوبه، العالم كله متفق ضدهم بالطوبه: بنزيما وعضات سواريز وشعر همام طارق ويمن حسين وياهم. الظاهر همام شغله بالمنتخب يطول شعره ويقرع الجمهور، نطلب من الجمهور يطول خلق ويا طول شعر همام. همام رجال يلعب بشعره وما عنده وقت يطخ الطوبه، لان عنده غيره، مو بس ما يطخها، حتى ما ينزل عينه على الطوبه. درى من بغداد، اترك التليفون استاذ حسين. استاذ حسين، الله بالخير. يا معود الرجال مو يمي. استاذ همام بالنسبه للاولمبيات هاي كلها اللي سويتها بهاي الفعاليه، سباحه وقفز باليه وطائره وركوب الخيل، ختمتهن اخر شيء بايب جلاديتر صارت. شوف انا مو كلش اعرف بالطوبه، بس اعتقد هي اسمها كره قدم، يعني ما تدور عليها فوق، لا تدور عليها جوا، يمكن يم القدم. شوف لو لا جنابك. قدمنا مباراة جيدة الشوط الأول حتى الشوط الثاني، أكثر من كرة في العمود، هاي في ثالث مباراة. لكن مثل ما شفت دقيقة 80 الهبوط في المستوى البدني في لدى لاعبينا، بعض اللاعبين. شفت احنا النحس اللي حالفنا من الشوط الأول، كنا نطلع في 3 إلى هدفين، لكن ما صار. قلت لك الحظ ما حالفنا. اكرر اخوان، انا ما افتهم بالطوبه، وهاي اول مره افوت بالموضوع جديات، دا اتعلم وياكم بعدني تاتي هنا دا اتعلم. بس اكو معلومات باقيه ببالي من البلاي وكابتن ماجد. اولا ايمن، من تقول ان المباراه جيده بس اكثر من كره جتي بالعمود، الفكره من وجود العمود بالجول، حتى الطوبه من تنضرب بيه او تطلع خارجه انتم تخسرون اعتقد، يعني ما يجي جول، مو صحيح لو انا غلطان؟ هاي قصه وجود الجول اللي بيه عواميد. حتى كابتن ماجد مره ضرب الطوبه وجتي بالعمود وما انحسب هدف عادي، ما ضاج ولا قال والله خوش لعبنا بس العمود، الا اذا كنت تريد تقلد كابتن ماجد بتسديده العنقاء. الكرة تقترب من العارضة، لقد اصطدمت كرة ماجد بعارضة المرمى ولم يحدث أي تغيير في النتيجة، وتصطدم بالأرض. هذا مستحيل. صفقة الكابتن ماجد، صفقة تسديد العنقاء. ايمن حسين كان عباله من يضربها بالعمود ترجع تطخ بالقاع وترجع تفتر وطب للجول مثل تسديد العنقاء. الظاهر ايمن كان يريدها هيك تصير، بس يلا لا تضوجون، انا اسوي لكم ضربتكم اللي بالعارضه على طريقه كابتن ماجد، وقول جبنا جول، جابوا جول العراق، جابوا جول صفقة العراق. الكرة تقترب من العارضة وتصطدم بالأرض. لقد ضربت العارضة، إنها تلتف في مكانها. لا أصدق عيناي، ما الذي يحدث أمامنا؟ I can't believe it. Is he gonna do it? هدف.
الظاهر مو بس أنا معلوماتي على الطوبة من كابتن ماجد، حتى المنتخب العراقي. ثانيا ايمن حسين قبل شويه يقول لك المنتخب العراقي هبط مستواه البدني ورا دقيقه 80. انا اللي اعرفه يعني من البلاي انه وقت اللعبه 90 دقيقه، ما حاسبين حسابكم من الموضوع؟ تفاجئتوا انه اللعبه طولت هالمره؟ بعد شويه قلنا والله دخلنا انصدمنا، اللعبه ما الطوبه لازم نركض بيها، احنا عبالنا نلعب ونمشي، صدمنا والله. شو ذول ايش بيهم يركضون ورا الطوبه؟ ما شايفين طوبه؟ قاعد طوبه؟ هسه اشتري 11 طوبه ونلعب بيها واحده، مالكم حساب. اني وهمام وبايش نلعب طوباتنا ولا خلف الله عليكم ولا خلف الله على اللعبه، والله يا الله. يريدون اركض ورا منتخب منه لهناك حتى اسجل جول، خو عندنا هدف ونسجل بيه. والجول شي صديقي، واخر شويه خلي جول جول جولت، يلا ارتاحيتوا. ثالثا الحظ والنحس شو العلاقه؟ نوخر المدرب وتجيب لكم واحد يطقطق حرمه. ايمن اخويا انا وياك هنا، أنا مو عليك، صدقني انا وياك مو عليك، بس اذا المنتخب العراقي هاي معلومات عن الطوبه فانتم ما يراد لكم تدريب، يراد لكم منتخب. نوب راسل يقول الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامتنا احنا على هالبهض. يعني حسب معلوماتي يوم امس كثير من الحالات ارتفاع السكر والضغط في مستشفيات مدينه الصدر بسبب المباراه، كثير من الناس طبعا. والقاط الصحراوي همات، انا هسه حاليا ارتفع عند الضغط من القاط الصحراوي. وهذا كان الموقف الوبائي لمتابعه المنتخب العراقي خلال اشهر الاخيره. فانا هنا وبمعلوماتي مال كابتن ماجد راح احاول القى حل للموضوع. انا ما اعرف بالرياضه، بس اخي يعني اريد احافظ على الشعب، قام يشيلوا بسديات من ورا الطوبه. نريد حل رياضي طبي، لانه احنا والمنتخب صراحه تعبنا جسديا ونفسيا. لكم يا غالين انطوني مسؤوليه التاهيل النفسي للمنتخب العراقي. لا يوجد يعني فريق عالمي ولا رياضي محترف ما عنده شخص للتاهيل النفسي. الموضوع مو بس بالتمرين الجسدي واللياقة البدنية. اقروا بس شوفوا الفيديوهات مال تأثير توني روبنز على لاعب كرة التنس القديم أندري أغاسي، إذا سامعين بيه شلون أغاسي من نزل مستواه ودخل كورسات مكثفة عن توني روبنز، رجع أخذ البطولة. فالموضوع أكبر بكثير بس من شيء جسدي، علينا أنه نصل إلى نفس اللاعب. ممتاز، خوش فكرة والله، أنا ويا قلبا وقالبا. جيبوا لنا توني روبنز. مهم توني روبنز. لا ان شاء الله نجيب سيف جنان على المنتخب يأهله نفسيا. هو اللي يشوف سيف جنان لازم يراد لواحد يأهله نفسيا. سيف جنان نفسه محتاج يتأهل نفسيا، لهنا ننصب عليه 5 دقائق يروح ينزل علينا قرون الشيطان، قرن الشيطان. نكتة ما يتحملها، ولا يتحمل الضغط النفسي حتى يأهل منتخب كامل ضد الضغط النفسي. هسه هذا الحل الاول، نجيب توني روبنز حتى نبدي نفوز. بعد شلون نحل وضعنا الرياضي التعبان؟ الحل اكو حلول عسكريه بس بدون حرب، واكو حلول علاجيه. الحلول العلاجيه السم مال فيران للفريق الكوري، للفريق الايراني، وللفريق السوري. لا السوري لا شقانه. الفريق اللبناني راد لهم بنزين، فد 20 تريلا بنزين، لان عندهم نقص في المشتقات النفطيه، فنعطيهم 20 تريلا اللعبه الجايه ونصعد ان شاء الله. والفريق الكوري راح يموت والايراني راح يموت ونصعد بمكانهم. هذا بالكتابه. عاشت ايدك، عقلك يشتغل، ومتابع رياضي وسياسي يعني بحيث يعرف الازمه اللبنانيه بشكل دقيق. حبيت طيبه قلبه وحرصه على اشقاء. يقول لك المنتخب السوري واللبناني اشقاء، انا ما نقتلهم. المنتخب الكوري والايراني عادي مو اشقاء، فيريد يشقهم بالنص. اخي هذا الحل الرياضي مالتك اللي ما بي اي روح رياضيه. اذا حل مشكله فوز المنتخب فراح يطببنا مشكله صحيه ودوليه واقليميه واقتصاديه. نشوف حلاق حتى نفوز، نشوف حلاق. انا عندي امنيه واحده، أنا على حساب الخاص أنفي أيمن حسين إلى جزيرة أتاكاما في الجزر الهندية، وشكرا. تصحيح لمعلوماتك أخوي المواطن العزيز، أتاكاما مو جزيرة بالهند بأمريكا الجنوبية، وصحراء مو جزيرة. هاي حتى بس لا تغلط بالتكتات من تمارس هواياتك مال النفي مالتك. الهند ما بيها أتاكاما، بيها الهكر اللي يعرفه عادل مانع. يا جماعة مو حلول عنيفة، ما نريد نفي وسم واغتيالات نريد حلول سلمية. شوفوا لنا محلل رياضي يقترح لنا حلول سلميه. بس انا فوق منتدب يعني دائما تجيبني منتخب يخسر. زين. وياك ويا عمر رياض دائما قبل يوم يخسر منتخبنا دائما يعني سبحان الله. ويا البحرين خسرنا وتعادلنا، ويا لبنان خسرنا وتعادلنا. بس مره واحده ما طلعت وياك، بس مره واحده. من غلبنا ايران 2-1 ما طلعت غلبنا. زين شو نسوي يعني باعتبارك فقر ما اعرف شو اسوي. يعني مجال رياضي كله معتمد على الحظ والبخت، شنو هذا؟ جاي نستعين بيك محلل رياضي، شو تقول لي فقر؟ ايش اسوي؟ اخابر عليك الكتائب حتى بعد ما تطلع وتحلل وتفوز، ايش اسوي؟ 5 اشياء اذا تحققن
بحسب معتقد اي صح، هذا اللي نريده. العراق سيضمن بطاقة كأس العالم 2022. الخمسة شنو هم؟ إذا توفى كل من حيدر الزكي، عمر رياض، سامي عيسى، حسن البيضاني، يونس عبد علي، احنا الخمسة إذا متنا العراق يضمن بطاقة كأس العالم 2022. حيدر زكي دي يفكر بالموضوع. ممكن الشعب العراقي هالقد ما ايس من اصلاح موضوع المنتخب، المحللين قاموا يفكرون يقدمون نفسهم قرابين الى آلهة الرياضة بالعراق بلكي تفوز، والحلول كلها دموية. اما احنا وما دام وصلنا لنهاية الحلقة، فاليوم نبارك المنتخب العراقي على هذه مدري شنو الخسارات المتتالية. المهم ضحكنا اليوم وتشاقينا شويه ويا المنتخب العراقي، وشفنا الجمهور شلون تونسنا بصراحه، يعني موضوع رياضي حلو. اما هذا الملف ما رياضه فما ينتهيش، لانه حتى نعرف ليش الوضع المنتخب تعبان بشكل حقيقي لازم نفتح ملف الرياضه كله، من وزاره الشباب والرياضه للاتحاد للتطبيعيه لغيرها، وما نفتحها بس بموضوع كره القدم فقط، لا نفتح الملف الرياضي كله بالعراق. الفساد اللي بهذا الملف، المحاصصه، العقود الفاسده، الميليشيات اللي طابعه على الخط، الابتزاز اللي دا يصير، التهديدات، سالفة الإصلاح الرياضي، إجازات تأسيس الأندية واللجنة الأولمبية، رجال الأعمال ورؤوس الأموال اللي فاتوا بموضوع، المشاريع اللي باسم مشاريع الشباب، عدنان درجال، موضوع التجهيزات، إياد بنيان، نشأة أكرم، وغيرهم. وهذا كله راح يكون ملف الحلقة الجاية. اللي حكيناه اليوم شقة شوية ويا المنتخب مو أكثر، يعني بس نتونس ونعرف إنه كنا ضايجين من الخسارات. الحلقة الرياضية الحقيقية انتظروها الجمعة القادمة.